العرب رخاص، ما كاش ارخص شعب في العالم كيما العرب. خسروا الاسلام هكذايا. وتجي تقول لي نتايا عربي والمغرب العربي وحنا عرب، ماناش عرب حنايا. التاريخ يقولها لك، تاريخ. إذا شعب يوم أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. دير في بالك بلي الأمازيغ ما راحينش يسكتوا، صابرين، غير صابرين برك. انا نسيو كيفاش نلحقوا لها une entente باش نردوا الشعب الجزائري يولي لاصلو. كاين 70% امازيغ من الاوراس وروح حتى للصحراء، 70 ماشي هما مازالوا في الجزائر. فهمت؟ بالمهدي قال كاين trois décolonisations، خرجوا الاستعمار العسكري ومن بعد الاستعمار الاقتصادي ومن بعد تقعد الحرب هي الوعره كامل، هي الاستعمار الثقافي اللي رانا فيه. هذا استعمار ثقافي، رانا مازال ما استقليناش. وهاد المعربزين هذوما اللي يقول لك حنا عرب واسلاميين وكذا، راهم يقول لك بلي حنا ما استقليناش من فرنسا، يدور ما كاش منها. حنا ما استقليناش من العرب، من القتالين. تقولوا جابوا لنا الاسلام، هما كاع criminels، كاع كفرهم ربي في القران وكاع c'est pas croyable. احنا الغيرة والحسد والقتل والدم، تجي تقول لي انا عربي. هذا هو le combat تاع هاد la génération يا صغار. تو كيفاش؟ هذا هو le combat تاعنا اللي مازال ما فاقش. تو كيفاش؟ هاني عندي 4 سنين وانا ندير في الفيديو ولحقت لكم كيما يقول لك كاع واش قلت لكم خرج. هادو خداعين، هادو جبناء، العرب جبناء، العرب خداعين، هادو ماشي مسلمين، هادو كفار. انتو كيفاش؟ تكفيرين كفرهم، هادو كفار parce que راهم يقتلوا في المسلمين هكذايا وراهم يذبحوا في المسلمين. حتى ولا محمود عباس يقول لهم bombarder غزه. واش قعد خاوتي؟ كان واحد يزيد يقول لي انا عربي، تسمى نقولوا انت جبان تاع الصح، جبناء. واحد يقول لك انا عربي جبان، واحد يقول لك انا عربي ما عندوش الملة تاع جزائري، ويقول يقول لك انا عربي ما عندوش الملة تاع الشهداء. هذه ديروها مليح في بالكم. كي الدولة العثمانية مستعمره، كي العرب مستعمرين، كي les Français مستعمرين، ولاد البلاد تاع الصح هما الامازيغ. ودوك الجزائري الشبلوكه تاعهم ومازالوا يبعثوا لنا الارهاب ويبعثوا لنا هذيك l'idéologie تاعهم تاع الوهابيه، وحنا مازلنا حنا عرب. واش من عرب نتايا؟ واش من عربي نتايا؟ واش من عربي؟ الا ما عجبكش الحال في الجزائر ما تكونش عربي، روح عيش في السعوديه. فهمت؟ هذا هو le combat دركاتيك. ما كان لا ديمقراطية لا حتى حاجه. le combat هذا الصلح الوطني يبدا من الصلح مع التاريخ. شكون حنايا؟ فهمت؟ ماشي العربي يجي هو لازم يحضنني في بلادو، لازم انا نحضنو في بلادي. فهمت؟ احتضنا الامازيغ، احتضن الامازيغ. جيت انت من طرف الدنيا لهيك تحتضن الامازيغ، مليحة هذه، c'est la meilleure. حنا لازم نقبلو، ماشي نتوما لازم تقبلو. تقول لي انا دير الفرقة اه oui، تسمى انت تجي تقول لي بلي انا عربي وتقري غير العربية وتعربص كاع الغاشي اللي ما عندها aucun avenir. العربية ما تقرا بها والو في l'université، العربية ما صلح لك والو، هارب عليك كاع le monde هارب عليك. الناس تقرا بالانجليزية والالمانيه باش تتعلم، باش تروح تجيب العلم. حاصيني في العربيه، انا خاصني في العربيه. العربية تعلمها حتى كيما تركزها مليح سنة سبعة ثمانيه، السلام عليكم. ما تعرفش تقرا قران، تفهم قران وتقعد تقراهم بعد وحدك. غادي الحرب هذه ما اللغة تاع الصح يجيبوك التكنولوجي ويخدمك ربي يحب الناس متقدمين. علاش هاد الرخص هذا اللي العرب راهم فيه ويحبوا يكررونا معاهم؟ هذا هو le combat actuel. دو كيفاش؟ ايمازيغان، نعاودو نولو حنا بربر، اللي يحب حب، اللي كره كره. هذا هو le combat. مانيش نقول نديرو combat violent، بصح نبداو نقريو الدراري، نبداو نحضروا، نبداو نقريو الدراري ولادنا هادو مازال نقروهم على الحقيقه. وسمحوا لي، كاين انترنت، كاين كذا، ما نسحقوا لا المسايد تاعكم لا حتى حاجه، نقدروا نخدموا وحدنا. حتى ولاو مساكن القبائل يهربوا، حتى كفروا، كفرتوهم بالعقليه هذه. ولا يقول لك روح نسيني مع اسرائيل، tellement قهرتوهم. en fin de compte c'est بلي العرب، محمود عباس يقول لك خلي اسرائيل ت bombarder. كاش ما قعد parce que تقول له انت عربي درا وتضغط عليه انت عربي درا، يكرهك بالعربية بالاسلام ديالك.